très très content de retourner, de revenir ici en sélection. Et voilà, on est tous focalisés sur les qualifications, sur le match de demain, Inch'Allah, pour bien commencer et prendre ce match de la meilleure des manières possibles. Tahdira Tarakim, les autres matchs qui ont fait. وان شاء الله نكون في نهارنا ان شاء الله نفرحوا الجمهور الجزائري الاجواء اخويه وين كيما مداري الحمد لله يا ربي توجور كيما هاك ان شاء الله نكملوا كيما هاك في هاد لا ديناميك ان شاء الله رانا جاهزين للمقابله تاع جيبوتي وتاع بوركينا فاسو باش نحققوا نتيجه ايجابيه وواحد يخدم سيريو ان شاء الله بوركوا با نلعب تيتيلار ولا يلعب زميلي زفان الواحد فينا يلعب ويكون جاهز نادوا المباراه تاعنا 100% ان شاء الله